نديرهم لكم دابا باش تفهموني اكثر. 3 دونك لي تيب دي ترانسفورماسيون. qu'on peut avoir. دونك اول حاجه غناخذ لها هي 3 1. عافاكم الدراري واش vous suivez avec moi متبعين معايا؟ غنخلي لايف اونغيجيستري ان شاء الله، كونوا هاني. دونك سي بون كمل. دونك 3 1 غادي نشوف اول ترانسفورماسيون هي لا ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل هادي تاهي متلفه بنادم. الفرق ما بينهم وما بين ريفيرسيبل ايريفيرسيبل. هادو لي تيب نيميرو 1 اللي غنشوف. دونك ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل شوفوا كيفاش غادي نصايبها. غناخذها باكزومبل. غناخذ واحد الريسيبيون ياك، وكان فيه مثلا الماء. هي انا غادي معاكم دابا نشوفوا دابا جو ريبيت كاين اللي فاهم هادشي، كاين اللي كيجي هادشي ساهل، ولكن لا ولدي لا، راه هادشي واخا كيبان لك ساهل ولكن راه سي لا باز. فهمتوني؟ يعني سي لا باز ديال لا باز. حنا شوفوا فين كنا في ترانسفورماسيون داكشي ديال اس 1. واحد اللحظه غنتقلبوا حاجه اخرى، يعني رد البال ما تحقرش هادشي، راه سي تري امبورطون. دونك هنا عندي ليطا انيسيال. من بعد اش درت هنا كيلو ديال مثلا، شديت واحد الكيلو حطيته هنا، وقعت لي اون ترانسفورماسيون نيس با. الا حطيت كيلو كامل، شي حاجه كيلو ولا 2 كيلو، ماشي مثلا كيلو، شنو غيوقع؟ الفوليم كيتنقص. دونك وقعت لي اون ترانسفورماسيون. دونك هنا كنت في ليطا انيسيال وهنا في ليطا فينال. اش وقعت لي؟ اون ترانسفورماسيون. دونك المعلومه الوحيده اللي عندي من هاد الشكل هو ان لا ترانسفورماسيون كان عندي بريسيون هنايا بي اي، كان عندي فوليم في اي وتمبيراتور تي اي. من بعد لاحظوا معايا الفوليم اش وقع ليه. شوفوا هنا الفوليم شحال كان كبير بزاف، الفوليم تنقص. دونك هنا يولي عندي البريسيون حتى هو غيتزاد، حيت الحاجه ملي كنضغطوها البريسيون كيتزاد لداخل. دونك يولي عندنا هنا بريسيون فينال، تمبيراتور فوليم فينال، تمبيراتور فينال. دونك ماشي شغلي شكون يتزاد وشكون يتنقص، المهم ان عندي اون ترانسفورماسيون. دونك لقيت هاد السبب ملي غنهز هذا، ملي غادي هزو لي. دونك هذا شوفو مزيان. دونك اول حاجه هذا مالو حطيتو على غفله طق هبط. ملي غنجرو الحاجه فاش كتعنكش معاك كتجرى على غفله ما كترجعش كتجري، راه هذا ما غيرجعش ليطا انيسيال ديالو. لا سيدي، راه غتطلقو راه غيسلد طق، غيطلع كيجري، يقدر يوصل هنا وعاد يهبط ليطا انيسيال ديالو. ياك فهمتوا؟ دونك كنقول على ان اون ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. لو سيستيم ما يقدرش يرجع ليطا انيسيال ديالو، حيت داكشي الحاجه اللي بغيناها ترجع لبلاصتها كنمشيو معاها غير بشويه بالعقل. اما هذا شوف جيت وحطيت عليه كيلو طق هبطات على غفله. ملي غتحز عاوتاني هاد الكيلو وتقول لها رجعي لبلاصتك، ما غاديش ترجع لبلاصتك، ماشي بنفس الطريقه كيفاش كانت في الاول. دونك هذيك كتسمى اون ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. الوغ هاد ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل كاين ما يسمى بدياغرام دو كلابيون، عرفتو؟ دونك لا بريسيون اون فونكسيون ديال الفوليوم. دونك شكون قلنا الدراري على ان الفوليوم انيسيال مع الفوليوم فينال شكون هو اللي كبر؟ دونك الفوليوم انيسيال كبر من الفوليوم فينال، ياك شباب متفقين؟ وشكون يكبر؟ بريسيون فينال كبر من البريسيون انيسيال. هادي معروف هاد المعلومه الثانيه، حتى الدراري فاش الفوليوم كيصغر هذا كيتضغط البريسيون كيتزاد. دونك اجيو رسموا لي الفوليوم انيسيال بارابور الفوليوم فينال. دونك الفوليوم هذا هو لاكس ديال الفوليوم، ياك هذا هو الزيرو. دونك هذا الفوليوم هذا هو الفوليوم انيسيال نورمالمون. واش الفوليوم فينال غيجي هنايا ولا غيجي تحت منه؟ خاص الفوليوم فينال يجي على اليسار، شو يجي قبل منه، حتى في اي كبر من في اف. مزيان. وعاد نمشي نتخاصي عاوتاني بي اف مع بي اي. دونك بي اي فين غادا تجي ليا؟ بي اي بي اف كبر من بي اي، دونك بي اي
بريسيون انيسيال ها هو ناخذ واحد لا فالور معين، والبريسيون فينال واش غيجي تحت من بي اي ولا فوق من بي اي؟ فوق من بي اي، هذا هو البريسيون فينال. دونك بي انيسيال عندها علاقه مع في انيسيال، هذه هي البوان الاولى، يعني هذه هي ليطا ان. ها فين كان لو سيستيم، حيت لو سيستيم الا بغينا نحدو ليطا ديالو اش قلنا الدراري؟ عطاني الفوليوم والبريسيون نحدد لك ليطا ديالو، شي عطاني البريسيون والفوليوم والطومبيراتور نقول لك ليطا ديالو. دونك حنايا في كلابيرون غير بي في، الا بي في كافيه باش نحدد ليطا ديالو. دونك ها البي فين كانت وها في، دونك ها ليطا ديالو، ها فين كان في ليطا انيسيال. من بعد قلنا ها ليطا فينال غنديرها بالحمر، دونك انا غنديرها بهاد لا كولور هذا بالفيوليت. لو سيستيم ولا لي في ليطا فينال، دونك هادي ليطا فينال. شوف دونك طن بروتال كان هنا ومشى هنا، ماشي شغلي باش انا طريق سلك. انا الهدف ديالي هو انه ما بين لي دو زوطا بعاد على بعضياتهم، ماشي من هاد ليطا لهاد ليطا مشى بشويه، لا راه كان هنا عاد ولا هنا. فهمتوا شباب ياك؟ فهمتوني؟ يعني كان في هاد ليطا انيسيال اللي كتميز بي انيسيال في انيسيال، عاد ولا في ليطا فينال اللي كتميز بالبريسيون فينال في فينال. شوف اش دار، شوف اش دار، ما مشاش بشويه بالاقل، حتى كان هنا تنقص. وهاد لي شوما هادو ماشي هذا كنشوفو لي شوما اللي مشى منهم، ديك حاجه اخرى عاوتاني. واش مشى نيشان ماشي شغلي انا كيفاش مشى، واش دار الدوره ومشى، هادي حاجه اخرى عاوتاني. هادي هاد الاسهم اللي درت ماشي شغل، ماشي ما غندويش عليهم دابا من بعد. دابا حنا كنشوفو على واش مشى بشويه ولا مشى على غفله. الا مشى دغيا كتسمى اون ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. واش مفهوم ياك شباب؟ مفهوم؟ جوست انه واش يقدر يكون يجيكم ساهل، ولكن راه كترجعوا به داكشي القديم، و اون ميم طون كتصحوا المعلومات اللي عندكم كونسيرنون هاد لابارتي هادي. باردوني موا، سمحوا لي. مزيان، خليو لي ابي اللي كان فهمتوني باش ندوز، ما نضيعوش الوقت. سربيو عافاكم. الوغ دابا دوينا على التيب ديال ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. تو الموند جاوبوا معايا باش ندوزو، باش ما نضيعوش الوقت. يلا شباب يلا، حتىش مهم بزاف. غنمشي دابا 3-2 وغادي ندير دوزيام تيب دو ترانسفورماسيون. لا ماشي ريفيرسيبل، خطا. كازي ستاتيك. لي زوتر توتي كلير ياك؟ تري بيان. هنا باسكو لي نيفو مبدلين كله. الوغ حاولت انني نبدا من لاباز بشويه بشويه باش كلشي يكون عنده نفس الافكار. دونك غندير ترانسفورماسيون كازي ستاتيك. كاينين 3 كازي ستاتيك. دونك ترانسفورماسيون كازي ستاتيك سي كوا؟ سي لا ميم شوز بحال ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. دونك لو سيستيم كيكون عندي في واحد ليطا انيسيال، وكيكون هنا لي بارتيكول، يعني هذا قصدنا بها لو ولا الغاز جو سي با، ماشي شغلي فيه. دونك هنايا كان عندي بريسيون انيسيال، فوليوم انيسيال، تمبيراتور انيسيال. غير هي ماشي شديت داك كيلو وحطيته على غفله. هذاك كيلو قسمته مثلا على 4، يعني 4 قسمته على 4. في الاول حطيت الاولى غينزل شويه ياك، في الثاني حطيت الثاني غينزل شويه. بحال قلنا شحال من ايطا شباب؟ 4 ديال لي زيطا. ها الاول، ها الثاني، ها الثالث، ها الرابع. دونك ماشي هبط على غفله طق بحال قبيله. حطيت الاولى هبط شويه، حطيت الثاني هبط شويه. دونك هذه كتسمى اون ترانسفورماسيون كازي ستاتيك. ولكن هاد الكيلو راه ما شديتوش قسمتو بزاف على 60 ولا على 50، راه قسمتو غير على 4. دونك فاش كتقسمو مويانمون، يعني ما بزاف ما شويه، كتسمى ترانسفورماسيون كازي ستاتيك. دونك هنا غيولي عندي بريسيون فوليوم في بريسيون فينال،
pression finale, volume final, température finale. Alors, في diagramme P en fonction de V, خاصني نعرف les états ديالي. Bien sûr, شرحت لكم قبيل أن الفوليوم هو اللي كيكون كبير في l'état initial. هاو. والبريسيون فينال هاد بي فينال هو اللي كيكون كبير حتى هو. Donc c'est bon, donc هنا الفوليوم initial correspond à quoi? Correspond واحد la pression initiale. Donc هادي pression initiale. هادي هي الحالة الأولى ليطا 1. ليطا 1 من بعد اش غندير؟ غادي نزيد هاديك رابعة. اشنو غيوقع؟ الفوليوم غيتنقص بواحد الكونتيتي والبريسيون غيتزاد بواحد لا كونتيتي. شو ها ليطا الثاني. شو من بعد ها ليطا الثالثة. دونك هذا في 2 وهذا في 3. شو وهنايا شنو هو هذا؟ غادي ندير هنا بي 2 وهنا بي 3 وعاد فينالمون مليطا فينال راه هي هذه اللي غادي ندير دابا بالبلو. دونك هذا راه هو الفوليوم فينال، هو اصغر فوليوم مع البريسيون فينال هو اكبر بريسيون. دونك مناش من 4 ايطا انترميد. دونك 4 ايطا فوالا شي 4 ايطا. السيستيم كان في ليطا انيسيال ولا في ليطا فينال مشى بال 4 ايطا بشويه بشويه. كتسمى ان ترانسفورماسيون كازي ستاتيك. وعاد باقا لا ديرني تيب دو ترانسفورماسيون. هنايا لا باج 2 لا باج 3 لا باج 4 لا باج 5 لا باج 6. داكوغ انا غادي بشويه بشويه. نخدم معاكم انا حتى 6 حصات في النهار. المهم تفهموا بشويه عليكم، ما غنزربش، غنمشي بشويه. انا خدمتي ثقيله سينو راه ما غتفهموا والو. الا زربت راه ما غتفهموا والو. حتى ملي غندخل دابا في ليكواسيون ديتا دان سوليد و دان ليكيد نوليو عاوتاني في مشاكل. خصكم تفهموا هادشي مزيان. دونك 3 غندويو على ترانسفورماسيون ريفرسيبل. راكم عارفين ترانسفورماسيون ريفرسيبل. دونك لو سيستيم ها كيفاش كان عندي. دونك توجور كانوا هنا دي بارتيكول ولا كان غاز ولا كان ليكيد جو سي با موا. ها كيفاش كان موديليزي بنقاطي. دونك هنا كانت عندو بريسيون انيسيال فوليوم انيسيال تمبيراتور انيسيال. وقعت لي ان ترانسفورماسيون. دونك انا بحال داك الكيلو غنقسمو على 60 ولا 50 ولا جو سي با موا شحال نتا باغي تقسمو. كل ما قسمتي مزيان كل ما كتكون ترانسفورماسيون مزيانه. دونك هنا غيولي داك الكيلو مقسم على بزاف ديال لي بارتي. كل مره كنهبط شويه بحال كيلو قسمتو على ياش على. دونك هنا 4 12 قسمتو على 12 بارتي. دونك هنا اش غنلقاو الدراري؟ غنلقاو 12 ايطا بريسيون فوليوم. دونك هذا الفوليوم انيسيال correspond à la pression initiale. Donc هذا P initial. و الفوليوم فينال correspond à la pression finale. شو دونك هنا P فينال V فينال T فينال. دونك هنا P فينال. وما بين هاد ليطا انيسيال و ليطا فينال كاينه 12 ايطا. دونك ماشي شغل 12 ايطا وصافي. دونك سي بون. هادو هما لي تيب دو ترانسفورماسيون لي كاين. دونك دابا غنمشيو. دونك كاين كالكيل دو طرافاي داكشي غنشوفو. ولكن اهم حاجه عندي انا هي هاد البي و في و تي تكونوا ميتريزينيهم مزيان، ما عندكمش فيهم مشكل. لي بريسيون فوليوم و تمبيراتور. دابا غنمشي لي كوفيسيون تيرمو الاستيك. دونك بيسكو شفنا لي تيب دو ترانسفورماسيون كاينين دوطخ تيب. نقدر نزيد دوطخ تيب دو ترانسفورماسيون راكم عارفينهم. شكون هما لي دوطخ تيب دو ترانسفورماسيون اللي كتعرف؟ كاينه ترانسفورماسيون ايزوكور ياك كنقولوا عليها ترانسفورماسيون ايزوكور ou bien isovolume. Isocore يعني volume constant se fait à volume constant. volume ما كيتبدلش ليا n'est-ce pas كيبقى هو لا ميم. كاينه ترانسفورماسيون ايزوبار pression كيبقى constante. كاينه ترانسفورماسيون ايزوتيرم température كتبقى constant n'est-ce pas. كاينه ترانسفورماسيون adiabatique نقصدو بها الدراري ان كيو كتساوي زيرو، يعني بحال قلنا سيستيم ايزولي. كاينين بزاف ديال لي تيب دو ترانسفورماسيون. دونك هادو زايدين حتى هما وراكم عارفين ولا بغيتي نديطايهم. دونك
ا فوليوم كونستونت يعني لو سيستيم من بين ليطا انيسيال ليطا فينال كتوقع عليه ان ترانسفورماسيون. مثلا لا طومبيراتور ديالو كتبدل ولكن الفوليوم ديالو كيبقى هو نفسه ما كيتبدلش. فهمتوا؟ دونك بحال هذا السيلو هذا، ها هو السيلو راه معرض دابا للحراره، راه خدا الحراره من البوله. دونك مادام خدا الحراره من البوله الا ولا طومبيراتور ديالو تبدلات او لا، ولكن واش الفوليوم ديالو تبدل؟ هو بقى هو، ما تنفخ ما رقاق، بقى هو نفس الفوليوم. في هذه الحاله كنقول على ان ترانسفورماسيون كي دايره ايزوكور. تري بيان ايزوكور. درتكم دي زيكزامبل بور بيان كومبروندر. دابا غنمشيو ليكويفيسيون تيرمو الاستيك. دونك بلاش نمشيو داك العناوين اللي كنا، دونك حيدنا هادي، دونك لي تيب دو ترانسفورماسيون حيدنا. غنمشي دابا ليكويفيسيون تيرمو الاستيك. يلا تصنتوا لي الناس، يلا 5 6 7. دونك لي كويفيسيون تيرمو الاستيك صافي. دابا نساو لي داكشي اللي كنتو كتقراو شحال هادي، دابا حنا داخلين في معقول. دونك كويفيسيون تيرمو الاستيك كاينين 4. كاينين 4 ديال لي كويفيسيون تيرمو الاستيك. كاينه الفا، كاينه كسي دو تي، كاينه بيتا، وكاينه ايبسيلون. هادو هما 4 اللي عندنا. هاد لي كويفيسيون تيرمو الاستيك خاصنا نفهمو مزيان، حيت هما اللي غادي نخدمو عليهم بلي زيكواسيون ديتا دان ليكيد دان سوليد اي دان غاز. اش قلت؟ هاد لي كويفيسيون تيرمو الاستيك هما اللي غيعاونونا باش اننا نخدمو على ليكواسيون ديتا كو سا سوا يا اما ديال السوليد او ديال الليكيد او ديال الغاز. علاش سبب؟ حيت قلت لكم انني انا باش نقدر نعرف ليطا ديال واحد لو سيستيم اش خاصني نكون عارف؟ خاصني نكون عارف بريسيون الفوليوم التمبيراتور ديالو. وداك بريسيون الفوليوم التمبيراتور شكون اللي خاصهم يعطيوها ليه؟ ليكواسيون ديتا او لا ليكواسيون ديتا على حساب ليكواسيون ديتا على حساب لا بريسيون الفوليوم ولا تمبيراتور شحال غيساويو ليه، نيسبا. ودوك ليكواسيون ديتا باش نجبدوهم خصنا نكونوا عارفين لي كويفيسيون تيرمو الاستيك. فوالا انا جمعت لكم داكشي دابا في دماغكم. حاولت نلخص لكم شنو هما الاهداف ديالنا من هاد البارتي ديال اليوم، ومنها ان شاء الله غنكملوا على داكشي اللي جاي. دونك سي بون. نعاود لوبجيكتيف. دونك قلنا ان لتحديد باش نحددوا ليطا ديال واحد لو سيستيم، باش نحددوا ليطا ديال واحد لو سيستيم شنو خصني نكون عارف؟ بريسيون، الفوليوم، او تمبيراتور ديالو. ياك شباب؟ مزيان. وداك البريسيون والفوليوم او تمبيراتور شكون اللي غيقدر يحددهم ليا؟ شكون هو لو سيستيم اللي غيقدر؟ شنو هي ليكواسيون ديتا؟ تري بيان. ليكواسيون ديتا هي اللي غتقدر تحدد ليا ديك البريسيون والفوليوم والتمبيراتور باش نقدر نعرف ليطا. صافي. وديك ليكواسيون ديتا باش نقدر نحددها خاصني نكون عارف هاد لي كويفيسيون تيرمو الاستيك. دونك كويفيسيون تيرمو الاستيك الاول كيتسمى كويفيسيون دو ديلاتاسيون ايزوبار. هذا كيتسمى كويفيسيون وعقله دو ديلاتاسيون ايزوبار. كيكون كيتعلق بالسيستيم ديالك. C'est quoi la différence entre la transformation quasi-statique et réversible? Très bien. شكون يجاوب على هاد لا كيسيون؟ À votre avis, c'est quoi الفرق ما بين هاد quasi-statique وما بين réversible؟ دونك quasi-statique شوفوا كيفاش دايره، كيكونوا لي زيتا مويانمون بعاد، ما قرابش بزاف لبعضياتهم. باغ كونطخ ريفيرسيبل كيكونوا لي زيتا قراب بعضياتهم. نقولوا على ان لا ترانسفورماسيون ريفيرسيبل يعني لو سيستيم يقدر يرجع لليطا انيسيال. دونك هاد لو كان هنا تقدر تعاود ترجعو هنا فاسيلمون. لاحظتوا؟ دونك لي زيتا كيكونوا قراب لبعضياتهم، هادي هي ريفيرسيبل. ريفيرسيبل كازي ستاتيك لا، كيكونوا بعاد شويه على بعضياتهم. اما ريفيرسيبل كاينين غير دو زيتا، كاين ليطا انيسيال طق ليطا فين. شباب عفاكم، واش فهمتوا لوبجيكتيف؟ ندوز، خليو لي اب. s'il vous plaît خليو لي اب باش ندوز. si vous avez compris خليو لي اب. اللايف غيبقى اونغيجيستري، هادي بلا شك. لي لايف كاملين ان شاء الله غيبقاو اونغيجيستري.
غير عفاكم الفو ريبوندر ما كيسيون باش ندوزو. جاوبوني باش ندوزو. tout le monde, je parle avec tout le monde. Ou je répète, un live reprend enregistré, ضروري bien sûr. Très bien, très bien, très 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 bien. Alors, هنا قلنا كاين coefficient de dilatation isobar هو alpha. تاني واحد donc كيتسمى coefficient de compressibilité isotherme. Coefficient de compressibilité isotherme. ثالث كيتسمى coefficient d'augmentation de la pression isocore. Coefficient d'augmentation. جو سي ان التسميات ما فهمتهمش ولكن غنشرحهم لكم باش ندوزو التمرين. دو لا بريسيون ايزوكور. و لو ديرنيي كويفيسيون كيتسمى كويفيسيون de la variation relative de pression en fonction de volume, entre parenthèses, isotherme. وقلنا هاد لي كويفيسيون كيتعلقوا بالماده المستعمله. مثلا الا كنا نديرو الدراسه مثلا الا كنا كنديرو الدراسه هنا ديال العسل، ماشي الا كنا كنديرو الدراسه ديال الماء. العسل عنده هادو ديالو في شكل كيكونوا كونستونط، والماء عنده هادوك في شكل. فزافي كومبري، يعني كل ماده كتميز ليا بهاد لي كويفيسيون هادو، كتعلق ليا بالماده المستعمله. دونك العلاقه ديالها الفا كتساوي 1 sur V. Donc la variation du volume par rapport à la température à pression constante. Je ne vais pas rentrer dans les détails de la dérivée partielle. S1 c'est pas une grande chose. هنشوفو في التمارين نيشان، ولكن الاسونسيال هو الفكره هو الافكار. اما اي حاجه خاصكم في المات ولا شي لعيبه غنديروها في التمارين في دي زيكزامبل، حيت حنا دابا ماشي غنعاودو داكشي ديال اس 1. خاصنا دابا نشدو غير شويه غابيل وندوزو داكشي ديال اس 3. الا فهمتو هادشي ما غتلقاش مشكل في داكشي اللي جاي في الاس 3. سي بون. دونك اي حاجه قريناها غتفهموها. خاصكم غير هاد اللايف تعاودوا باسكو هو لا باس. فوزافي كومبري شباب. دونك شنو كتعني هادي؟ كتعني التمبيراتور ياك. شكون هو الديريفي ديال الفوليوم بارابور لا تمبيراتور؟ شنو كتعني لا سينيفيكاسيون فيزيك ديال الديريفي الدراري؟ ملي كنشوفو الديريفي ديال هادي بارابور هادي، هو كيفاش، قولوا معايا، كيفاش الفوليوم كيتغير بدلالة لا تمبيراتور. عاودوا معايا، كيفاش الفوليوم كيتغير بدلالة لا تمبيراتور. نعاود نقولها، كيفاش الفوليوم كيتغير بدلالة لا تمبيراتور. يعني واش الفوليوم كيتزاد فاش كنكبروا لا تمبيراتور، ولا الفوليوم كيتنقص فاش كنكبروا لا تمبيراتور. مثلا الا شدينا هاد السيلو هذا سيكون بالنسبه لكم واش غاز ليكيد ولا سوليد؟ سي ان سوليد. تري بيان. هاد السوليد اللي شديناه واش عندنا فيه العافيه، شنو غيوقع ليه؟ ما غيدوبش هكاك، غيدوب. ناخذ حديده باش ما نتلفكمش، باسكو هذا البلاستيك ماشي بحال الحديده. واخا حديده شباب، شدوا معايا حديده، ايماجينو معايا الحديده وشعلتوها. منين غدوبها ما غاديش تجبد. هكا منين كتجبد شنو وقع ليها؟ الفوليوم تزاد. او لا شي حاجه تجبدات راه صافي الفوليوم ديالها تزاد. دونك كيفاش الفوليوم كيتغير بدلاله لا تمبيراتور؟ يعني هذا شدينا شعلنا فيه العافيه، زدنا ليه لا تمبيراتور، لقيتها فاش زدنا ليه لا تمبيراتور الفوليوم ديالو تزاد. الطريقه كيفاش تزاد او شحال غد مثلا خاصني نعطيك 300 كيلفين غيكون عنده الفوليوم ديال 1 متر كيب مثلا. نعطيكم مثال، يعني الا كانت تي كتساوي 300 كيلفين مثلا، راه الفوليوم ديالو غيكون كيساوي لك 1 متر كيب مثلا. شدينا لا تمبيراتور كبرناها ل 500 كيلفين، شحال الفوليوم غيولي؟ يقدر يولي 3 متر كيب مثلا. الا شدينا التمبيراتور عطيناها 1000 كيلفين، الفوليوم شحال غيولي؟ يقدر يولي غير 5 متر كيب.
مثلا فوزافي كومبري، يعني كيفاش لقيت باش كنكبر لا طومبيراتور حتى الفوليوم كيتزاد. دونك هذا كيتسمى الكويفيسيون دو ديلاتاسيون ايزوبار. كل ماده وعندها الطريقه ديالها كيفاش كيتبدل الفوليوم بدلاله لا طومبيراتور. كل ماده وكيفاش الفوليوم ديالها كيتبدل بدلاله لا طومبيراتور. كل ماده وكيفاش الفوليوم ديالها كيتبدل بدلاله لا طومبيراتور. كنبقى نعاود باش تفيكسيو الافكار، باسكو هاد الكويفيسيون مهمين عندنا حنا، حيت بهم غادي ندوزو بزاف، نديرو بزاف ديال لي زابليكاسيون غيجيكم ساهل. الوغ عقلوا، دونك هو ان سور في ديريفي دو في بارابور هادي. شنو هي لينيتي ديالو؟ هنا الفوليوم، هنا الفوليوم. الفوليوم كيمشي مع الفوليوم، دونك متر كيب متر كيب يعني، ولا لتر لتر. هادي غيبقى ليا اون كيلفين موان 1. الثانيه كيتسمى كويفيسيون دو كومبريسيبيليتي ايزوتير. كويفيسيون دو كومبريسيبيليتي ايزوتير كنرمز لي كسي انديس تي، كتساوي لي هي موان 1 سور في لا فارياسيون ديال الفوليوم بارابور ا لا بريسيون ا تمبيراتور كونستونت. يعني كيفاش الفوليوم كيتغير بدلاله لا بريسيون. في ليكزومبل اللي خدمنا قبل الدراري، ناخذوا هذيك الترانسفورماسيون اللي دوينا عليها قبيله. مثلا هادي، شوفوا مزيان الفوليوم هنا كان واحد الفوليوم، من بعد اش درت؟ ابليكيت، نقص داك الفوليوم، يعني الفوليوم نقص، البريسيون تزاد. دونك كان فوليوم انيسيال ولا فوليوم فينال، وكان بريسيون انيسيال ولا بريسيون فينال. دونك الفوليوم انيسيال اش وقع ليه؟ نقص، و والبريسيون انيسيال تزاد، باسكو حتى هنا البريسيون كيتزاد الدراري فاش الفوليوم كينقص. سي بون. دونك هادو مجموعين فاش كنابيل كيفاش الفوليوم كيتغير بدلاله لا بريسيون. دونك كومون لو فوليوم فاري اون فونكسيون دو لا بريسيون، كيتسمى الكويفيسيون دو كومبريسيبيليتي ايزوتيرم. دونك توجور واحد فاش كينقص، واحد الاخر كيتزاد، الاخر كينقص. دونك داكشي علاش كاين سين موان هنا، حيت لقيتها فاش كتكون عندك البريسيون تزاد الفوليوم كينقص، يعني هادي نيجاتيف، مع النيجاتيف هي بوزيتيف. دونك هادشي كامل غير باش تفهموا تعرفوا اكثر، باش متبقاوش تالفين. هادي اون كوا الفوليوم والفوليوم نفس لينيتي، يعني غيبقى ليا اون باسكال موان. كويفيسيون دوغمونطاسيون دو لا بريسيون، دونك نعطيها العلاقه ديالها نيشان، هي 1 sur P dérivé de la pression par rapport à la température à volume constant. Donc toujours كيفاش هذا كيفاري بدلاله هذا. صافي وانتم تفهموا. دونك بريسيون هنا بريسيون غيمشيو نفس لينيتي، هنا غيبقى ليا اون كيلفين موان 1. وغتبقى ليا لا ديرنيير هو الكويفيسيون دو لا فارياسيون ريلاتيف دو لا فوليوم، هو إبسيلون اللي هو موان 1 sur P dérivé de la pression par rapport au volume à température constante. هاد إبسيلون هو العكس ديال كسي دو تي. دونك هاد لا فارياسيون كومبريسيبيليتي، وهذا عنده علاقه بالفارياسيون ريلاتيف ديال الفوليوم. دونك بيسكو فهمتوا هاد لي كويفيسيون تيرمو الاستيك، بيان سور هذا اون كوا اون متر موان 3، باسكو الفوليوم متر موان 3 مع سين موان حيت غتطلع الفوق غتولي متر موان 3. حيت البريسيون هنا كاين بريسيون نفس لينيتي، غتمشي لينيتي ديال هذا مع لينيتي ديال هذا، غيبقى لي لينيتي ديال داكشي اللي لتحت هو المتر كيوب. متر كيوب غنطلعها غتولي متر موان 3. دونك سي بون. دونك هادي بالنسبه لي كويفيسيون تيرمو الاستيك. اي فوالا فينالمون. دونك هنا هذيك الورقه الاولى الى عقلتو، دونك حيدنا لي كويفيسيون تيرمو الاستيك. دابا غنمشيو نشوفو ليكواسيون ديتا دان غاز دان ليكيد اي دان سوليد. تو دابور واش مفهوم؟ فاريابل ديتا خليو غير اب. دونك 4 5 غادي نشوفو لي زيكواسيون ديتا. يلا حلو معايا عقلكم مزيان، باسكو هادشي جديد عليكم بزاف. معايا عافاكم ما تجاوبتوش معايا. واش مفهوم ولا نعاود؟ شباب
وي غيبقى مسجل خديجه، غيبقى مسجل بيان سور. تو الموند. دونك لي زيكواسيون ديتا غادي نبدا بليكواسيون ديتا دان غاز بارفي. ليكواسيون ديتا دان غاز بارفي هادي معروفة. غاز بارفي معروفة اللعبة، بي في كتساوي ليا ان ار تي. دونك هادي باينة، دونك مفهوم تري بيان. وهادي ليكواسيون ديتا دان غاز بارفي. دابا غنمشي، ما كيهمنيش انا ليطا دان غاز بارفي، انا كيهمني حاجة اخرى مهمة اكثر من هادشي كامل، هي ليكواسيون ديتا دان سوليد. دونك هنا غادي نبدا بخمسة واحد، دونك هنا خمسة واحد هي ليكواسيون ديتا دان غاز بارفي. دابا هنا غندير خمسة جوج ليكواسيون ديتا دان سوليد، يعني الحالة ديال واحد السوليد فواحد اللحظة معينة. ليكواسيون ديتا دان سوليد، حتى نتوما قريتو غير بي في ايكالا انيرتي، انا بغيت ليكواسيون ديتا دان سوليد. دونك سي كوا ان سوليد؟ لو سوليد اللي كتقرا في لا تيرموديناميك كناخدو على هاد لا فورم هذا. علاش هاد لا فورم؟ حيت هذا هو لا فورم سامبل. دونك هذا هو السوليد ديالي الدراري. دونك السوليد بغينا نديرو ليه الدراسة. دونك هذا هو لاكس اكس. شو تبعو معايا مزيان. دونك هذا لاكس اكس، وهذا هو لي سيكسيون ديالنا، هاد الطول في العرض. دونك هاد الطول ديالو السوليد، الطول ديالو ال ياك، وهنا غادي ندوي على لا لارجور، وهنا غندوي على لا هوتور. دونك لا سيكسيون ديالي، هاد لا سيكسيون هي شحال؟ هي لا ال فوا اش. هاد السوليد مالو؟ تخيلوا معايا كنجرو بحال موكا، الا جريت هاد السوليد بحال موكا غيتجبد، يعني اش غيوقع؟ لا لونغور ديالو غيتبدل. ياك متفقين معايا؟ الا شديت هذا، شديتو وركت عليه من هنا، فيكسيتو من هنا وجبدتو من هنا، غتبدل ولا ما غيتبدلش لا لونغور ديالو؟ لا لونغور ديالو عاود فيكسيتو من هنا وجبدو من هنا، واش غيتبدل لا لونغور ديالو ولا ما غيتبدلش لا لونغور ديالو؟ غيتبدل لا لونغور ديالو ياك. واش ليطا انيسيال هي ليطا فينال؟ لا، ليطا انيسيال كانت عندو ال انيسيال من بعد اش وقع ليه. شوف انا غنفيكسيه، دونك باش تفهموا معنى فيكساسيون. فيكسيتو، ما معنى فيكسيتو؟ دونك هادي في هاد السامبول، هاد الشراطي هادو كاين انني فيكسيتو من تما. حتى انا غنفيكسي. خدينا الجيومتري حتى الجيومتري كارتيزيان ماشي سيلندريك. دونك حتى هادي هي ليكزومبل اللي كنخدمو به باش الدراري يفهمو كتر. دونك لاحظوا معايا، شديتو هنا ابليكيتي واحد لا فورس، جبدتو بواحد لا فورس. ملي جبدتي بواحد لا فورس كان في هاد ليطا ولا في هاد ليطا، يعني هذا لا لونغور انيسيال وهذا لا لونغور فينال. تري بيان تري بيان. دونك ما بقيناش دابا كندويو على البريسيون، حيت هذا سوليد. راه عندكم هادشي في التيرموديناميك 3، هادشي عندكم في لا تيرموديناميك 3. دونك باش نعرف الحاله ديالو خصني نعرف لا لونغور ديالو باردون، ولا لا لونغور ديالو باش كيتبدل بدلاله لا فورس. حتىش لا فورس ملي شديت لا فورس هاد درت انا وكان نورمالمون دار شادو نتا كامل من هنا، جبدتي غيولي فواحد لا لونغور فينا. دونك شنو هو لوبجيكتيف ديالي؟ هو نعرف لا لونغور فينا شحال كيساوي ليا، يعني نعرف ليطا ديالو فينال فين ولات الا ابليكينا عليه واحد لا فورس. دونك هادي ليطا انيسيال، هادي ليطا انيسيال، وهادي ليطا فينال. نتوما كنتو كتعرفوا غير بريسيون فوليوم و طومبيراتور. دابا لا سيدي، دابا راه ولا عندي حتى اللونغور حتى هو فاريابل ديتا. دونك ايطا فينال. عاوتاني كاين طريقه اخرى باش هذا يقدر يتجبد، نسخنو. الا سخنت شي حديده ما كتشيلاش ما كتجبدش هكاك. دونك هنا يا اما لا ال كيتبدل بدلاله لا فورس او لا،
او بدلاله دونك ندير الاول بدلاله لا فورس، حيت قلنا لا فورس اللي بدلات ليا لا لونغور. او الحاله الثانيه احنا داخلين دابا المعقول ديال لا تيرموديناميك. دابا هذا غير ديال السوليد، مازال غنشوفو ديال الليكيد ومازال غنشوفو ديال الغاز دو فون دير وولز، راه بزاف لا تيرموديناميك دخلوا. دونك هنا ها السوليد ديالي غنخدم نفس لا كونفيغوراسيون. كاين اللي غيقول لي انس علاش كترسمو بحال ما هكا؟ حيت حنا في لا ميكانيك ولا في لا تيرموديناميك اي حاجه بغيتي تفسر للناس وكتكون ساهله هي هاد الشكل هذا، متوازي مستطيلات. هذا لاكس اكس، هذا لاكس اكس. دونك هذا كانت عندو لا لونغور انيسيال، ها هي لا لونغور انيسيال. تري بيان. وهاد لا سيكسيون هادي مالها؟ هنا لا هوتور وهنا لا لارجور. واشنو شديناه شباب؟ دونك شديناه من هنا، دونك بحال قلنا فيكسيناه من هنايا، من بعد سخناه. ملي كتسخن شي حاجه شنو كتوقع؟ كتجبد، يعني من لا لونغور انيسيال غيولي عندها لا لونغور فينال. دونك هنا ليطا انيسيال، ليطا انيسيال، من بعد ما جبدتها عطيتها لا شالور ولا غيولي عندي هذا مجبد، يعني غيولي لا لونغور ديالي غيتبدل ليا. لا لونغور ديالي باغطون ماشي لا لونغور دونت. شو ها لا لونغور فينال. ولكن شنو اللي خلاها تجبد؟ واش لا فورس؟ ماشي لا فورس في هاد الحاله، لا شالور. يعني كنقولوا على ان لا لونغور كيتعلق بدلاله لا طومبيراتور. دونك كاين لا لونغور كيتعلق بدلاله لا فورس وكاين بدلاله لا طومبيراتور. يعني اون جينيرال الا بغيتي تعرف لا لونغور راه كيتعلق بجوج، لا طومبيراتور و بلا فورس. حيت انا غير حطيتهم بجوج مسيبارين، يعني كل وحده بوحده، ولكن في الحقيقه راه نقدر نجمعهم بجوج، يعني نقدر نسخنو او ميم طون جارو بفورس. يعني كنقول على ان لا لونغور كيتبدل بدلاله جوج دو فاريابل، لا طومبيراتور اي لا فورس، دونك هادي اش كتسمى؟ هادي كتسمى ليكواسيون ديتا دان سوليد. هذا هو الشكل ديالها، هادي كنقولوا عليها دونك سي ليكواسيون ديتا دان سوليد. وعقلوا علاش كنقول ليكواسيون ديتا دان سوليد. اما داك غاز وليكيد راه هذاك راه فيهم غير البريسيون الفوليوم والطومبيراتور. هذا اللي خارج فيه من الجب في زايده فيه هاد لا لونغور كتبدل اون فونكسيون ديال لا فورس اي لا طومبيراتور. دونك كيفاش هاد الفارياسيون، كيفاش نقدر نلقى ال بدلاله لا فورس ولا طومبيراتور؟ هذا هو السؤال المطروح في التمارين. ملي كيتحطوا لكم كيقول لك نعتبروا واحد السوليد سخناه وابليكينا عليه فورس ديال 500 نيوتن وحسب لي لا لونغور فينال ديالو. وانت باش تحسب لا لونغور فينال ديالو خصك تعرف ليكواسيون اللي غتخدم بها بعدا. انت فهمتي على ان لا لونغور كيتعلق بدلاله لا طومبيراتور ولا فورس، باسكو لا طومبيراتور ملي كتبدل بيان سور هذا كيتجبد، دونك ال كتبدل، وعاوتاني ملي جبدتي راه ال كتبدل. انت عارف هاد القضيه، عارف مامن بها، حيت فهمتيها، ولكن ديك المعادله كيفاش غتخدم بها منين غتجبدها؟ هذا هو السؤال المطروح، هذا هو اللي مشكل في التمارين. يعني في التمرين ما غتعرفش باش تخدم نتايا، يعني شنو هي المعادله. دونك المهم هو انك انت فهمتي ان ديك كتسمى ليكواسيون ديتا دان سوليد، وغتزيد عليها الاستيك، يعني السوليد قابل للتشوه، ماشي سوليد انديفورمابل. سوليد انديفورمابل بوحدو هذا كتقرا في السوليد. السوليد يعني ما كيمشي شغلك في لا طومبيراتور، شغلك بلي فورس. دونك غنشرحو لكم من بعد. دونك من بعد سي بون. الوغ اسكو سي كلير؟ دونك دابا ليكواسيون ديتا دان سوليد. دونك دابا غنمشيو نديرو دونك لوبجيكتيف ديالنا سي كوا؟ لوبجيكتيف هو لا ديتيرميناسيون ديالاش؟ لا ديتيرميناسيون de l'équation d'état d'un solide. هذا هو السؤال ديالنا. d'un solide هذا خذوه فورم كيسيون دو كور و ميم طون خذوها كوم ابليكاسيون. ومن بعد غيعطيوني هما واحد التمرين عاطينك لا فورس كتساوي 300 نيوتن وقال لك لا طومبيراتور ديالو 500 كيلفين، حسب لي لا لونغور فينال ديالو. دونك قبل خصنا نحسبوا لا ديتيرميناسيون دو ليكواسيون ديتا دان سوليد. دونك بعدا باش نديتيرمين ليكواسيون ديتا دان سوليد ضروري
il faut خاصني تنكتب بعدا il faut trouver ضروري ليكواسيون ديتا ديفيرونسيال عقل ليكواسيون ديتا ديفيرونسيال ضروري اي ايكواسيون ديتا في العالم ما يمكنش تجبدها حتى تلقى بعدا لا فورم ديفيرونسيال. شنو هو لا فورم ديفيرونسيال؟ لا فورم ديفيرونسيال تبعوا معايا حيت هاد لا فورم ديفيرونسيال فاش كنديريفي كنلقى ال كيفاش. شنو هو لا فورم ديفيرونسيال ديال ليكواسيون ديتا دان سوليد؟ ياك فهمتي ان لا لونغور كيتعلق بدلاله لا طومبيراتور بدلاله لا فورس ياك ولا لا؟ يعني دي دو ال شكون يقول لي شنو هي دي دو ال؟ ملي كنشوفوا لا فارياسيون ديال لا لونغور لا فارياسيون ديال لا لونغور باش كتعلق ليا سي شويه كيتعلق بارابور à la température à f de t constante d de t plus la variation de la longueur par rapport à la force à la température constante d de f. بحال كنتو كديروا شحال هادي ياك كنتو كديروا دي في هي الديريفي بارسيال ديال في بارابور على بريسيون ا température constante وعاد كديروا الديريفي ديال في بارابور على température ا بريسيون كونستانت. سي لا ميم شوز كتسمى لا فورم ديفيرونسيال. منين جبت هاد لا فورم ديفيرونسيال؟ من هاد المعادله. الا كانت عندك دونك انا غنديرها دون مانيير جينيرال من بعد ندوز تسعود تبعوا معايا عفاكم. الا كانت عندك مثلا اكس واحد متغير اكس كيتغير بدلاله ايكغيك و زد هادي هي ليكواسيون ديتا ياك وطلبت منك تعطيني دوني ليكواسيون ديتا ديفيرونسيال. اش تقول لي ديتا ديفيرونسيال؟ هذا هو السؤال ديالي. تقول لي انس راه فهمت كاش قلتي لي ان اكس هو المتغير ديالنا ولكن التغيير دلاله ايكغيك و زد. قلت لك مزيان ملي فهمتي هادي. قلتي لي ولكن انس راه طلبتي مني حسب لك نعطيك ليكواسيون ديتا ديفيرونسيال راه ما فهمتش شنو بغات تقصد ليا هكاك. بغيت قلت لك قصدت بليكواسيون ديتا ديفيرونسيال يعني واحد لا فورم ديفيرونسيال كيفاش اكس كتغير. قلت لك ها كيفاش تكتبها. تقول لي على ان الفارياسيون ديال اكس راه كتفاري بارسيالمون بارابور ا ايكغيك كتفيكسي زد دي ايكغيك. هذه هي العلاقه الاولى. وكتزيد على لا ديريفي بارسيال ديال اكس بارابور ا زد ا ايكغيك كونستانت دي دو زد. دونك هذا كيتسمى لا ديريفي بارسيال. قلت لك انس راه ما فهمتش شنو هو الديريفي بارسيال. قلت لك واجي ناخذ اكزومبل باش تفهم شنو هو لا ديريفي بارسيال. مثلا ناخذ اكس كتساوي ليا ايكغيك او كاري فوا زد زائد جوج زد فوا ايكغيك مثلا ياك. هذا هو اكس. عطيتك مثال. يلا حسب لي دي دو اكس. تقول لي وبلاتي انس قلتي لي دي دو اكس هي الديريفي ديال اكس بارابور ا ايكغيك زد كونستانت. ما معنى هذا؟ غادي نشد هادي غندير لها ديريفي بارابور ا ايكغيك وغنفيكسي زد. دونك شنو هو الديريفي ديال اكس بارابور ا ايكغيك الدراري؟ ا زد كونستانت. دونك زد كونستانت بعدا اصلا زد غنعمل بها غتبقى لي زد عامل ديريفي كنديريفي غير بارابور ا ايكغيك ديال هادشي هذا ديال ايكغيك او كاري بليس دو فوا ايكغيك. حقاش دابا الديريفي ديال هاد اكس هو الديريفي ديال هادشي ولكن زد راه كونستانت خرجناها يعني غنديريفي غير هادشي هذا. دونك شنو هو الديريفي ديال ايكغيك كاري الدراري؟ راه هو دو فوا ايكغيك. وشنو هو الديريفي ديال دو ايكغيك؟ راه هو دو عامل لي زد. دونك هذا هو الديريفي دو اكس بارابور ا ايكغيك ا زد كونستانت. الا ما فهمتوش كثر اجي نديروها في الثانيه. اجي نديريفيو اكس بارابور ا زد ا ايكغيك كونستانت. يلا فوالا اكس بارابور ا كو غنديريفي بارابور ا زد. شكون هي لي كونستانت؟ هي ايكغيك. دونك باش نابليكي بعدا نعوض بعدا اكس كامله وديك الساعه نشوف شنو ندير. ها اكس عوضوا لي هنا هي شحال؟ هي ايكغيك كاري زد زائد دو فوا زد ايكغيك. ومزيان عاودوا دخلوا لي هنا اش قلتوا لي شكون هي لي كونستانت؟ ايكغيك. مزيان. دونك الديريفي ديال شي حاجه زائد شي حاجه هو الديريفي ديال هادشي زائد الديريفي ديال هادشي. غيبقى ليا ايكغيك لي كونستانت هي ايكغيك او كاري ديريفي ديال زد بارابور ا زد شو زائد ملي غندخل هاد الديريفي هنا شكون هي اللي غنعمل بها؟ دو فوا ايكغيك. غتبقى لي الديريفي ديال زد بارابور ا زد شو. دونك الديريفي ديال زد بارابور زد هي واحد والديريفي ديال زد بارابور زد هي واحد. هادشي غيبقى ليا هي ايكغيك او كاري بليس دو فوا ايكغيك. هذا ما معنى لا ديريفي بارسيال ديال اكس بارابور زد ايكغيك كونستانت. مفهوم شباب؟
دونك هذيك كتسمى لا فورم ديفيرونسيال ديال ليكواسيون ديتا. دونك ليكواسيون ديتا هي واحد ليكواسيون كتكتب على شكل فاريابل كيتعلق بايكغيك وزد. مثلا الا بغيتي لا فورم ديفيرونسيال ديالو كديرو بهاد الطريقه، كديريفي بارابور الفاريابل الاول كتفيكسي الاخر، وكتعاود ديريفي بارابور الفاريابل الثاني وكتفيكسي الاول. مفهوم؟ خليو لي اب. مفهوم شباب؟ دونك هذا النوسيون دو باز. سيل فو بلي واش مفهوم؟ J'attends votre réponse. واش مفهوم كلير؟ Tout le monde, je parle avec tout le monde. يلا يلا les autres, les autres. Donc revenons à nos moutons. Donc مزيان. دونك نرجعوا فين كنا. دونك كنا هنا حنا قلنا ان لا لونغور كيتعلق بدلاله لا تمبيراتور بدلاله لا فورس. الوغ باش نديتيرميني هاد ليكسبريسيون هادي شحال شنو هي، كيفاش دايره الشكل ديالها، واش يعني الشكل ما عرفناش كيفاش كيفاري، واش فيها ليكسبونونسيال ولا فيها تي كاري ولا فيها الالين، ما عرفناش. خاصنا نلقى لا فورم ديفيرونسيال. ولا فورم ديفيرونسيال ديال اي ايكواسيون كتكتب على هاد الشكل هو دي ال دي ديال هذا، هو الديريفي بارسيال ديال هذا بارابور لا تمبيراتور ا اف كونستانت دي دو تي، وكنزيد لها الديريفي بارسيال ديال ال بارابور لا فورس لا تمبيراتور كونستانت دي دو اف. هما ديجا عطينا واحد لي زيكسبريسيون خصنا نكونو عارفينهم. دونك بور ان سوليد، دونك سي با اون غران شونس. دونك بور ان سوليد، بور ان سوليد راه كنعرفو على ان لو كويفيسيون ديالو الفا ال، لو كويفيسيون دو ديلاتاسيون كيعطيوها لينا هذا كيتعلق كل سوليد عنده الفا ال ديالو. النحاس عنده الفا ال ديالو، كل وحده عنده الفا ال ديالو. هي 1 sur R dérivé de L par rapport à la température à F constante. وعطاوني علاقة الثانية ماشي عطاوها لك، هادشي خصك تكون حافظو. 1 sur E fois S. E كتعلق بالسوليد كيعطيوها لك سي اون كونستانت كتساوي ليا هي 1 sur L par rapport à F à la température constante avec انا نعطيك الفا L E et S sont des constantes كيعطيوهم ليكم. sont des constantes données. sont des constantes données يعني كيتعطاو. سي بون. دونك من بعد نعطيكم السميات ديالكم باش ما نتلفكمش الدراري. دونك حنايا في ليكواسيون ديتا ديفيرونسيال شنو كوني عندي هنا؟ عندي الديريفي ديال ال بارابور ا تي، ها مني غنجبدها. وهنا عندي الديريفي ديال ال بارابور ا اف، ها مني غنجبدها. الوغ كاين ان الديريفي ديال ال بارابور ا تي ا اف كونستانت شحال كتساوي ليا؟ هي ال الفا ال اي اش، والديريفي ديال ال بارابور ا اف على تمبيراتور كونستانت شحال كتساوي ليا شباب؟ كتساوي ليا هي ال مقسومه على او اف او فوا اس. دونك غنشد هاد الجوج هادو، هادي غنعوضها هنايا شوف متفقين، وهادي فين غنعوضها؟ غنعوضها هنايا. دونك هادو عندهم سميات. هذا كيتسمى لو كويفيسيون دو ديلاتاسيون لينيك. تتعاودوا الاوديو عاودوا اللايف وكتبوها معايا. الكويفيسيون دو ديلاتاسيون لينيك كيتسمى لو موديل دو يونغ، موديل دو يونغ. و اس كتسمى لا سيكسيون ترانسفيرسال. كاملين كيعطيهم ليكم. ومن هاد الجوج علاقات جبد ديرون ال بارابور على تمبيراتور وجبد ديرون ال بارابور اف. هادي غنعوضها هنا وهادي غنعوضها هنا. اش غيبقى ليا؟ غتبقى لي ان الفارياسيون دو لا لونغور كتساوي لي هي ال الفا ال دي دو تي شوف بلوس هادي باش نعوضها ب ال سور او فوا اس وغنضربها فوا دي دو اف شوف
كنلاحظوا ان هنا كاينه ال وهنا كاينه ال، نقسم على ال، دونك غيولي عندي ديري ال على ال كتساوي هي الفا ال دي دو تي زائد 1 sur ES fois دي دو اف. شفتوها شباب ولا مش شفتوهاش؟ تري بيان. من بعد هادي غنديرو لانتيغرال باسكو دي دو ال على ال لانتيغرال ديالها هي الالين، دونك لانتيغرال ملي كندير لانتيغرال كنزيد ان كونستانت شفتوها. دونك الديريفي ديال ال على ال هو الالين ديال ال نيسبا كيساوي لي هي الفا ال تي، حيت الفا ال كونستانت كيعطيوها لينا خرجناها، والانتيغرال ديال دي تي هي تي. حيت الدراري لانتيغرال ملي كندير لانتيغرال ما كنديرش لي بون، كنزيد لا كونستانت، حيت درت لانتيغرال بلا بورن يعني خصني نزيد لا كونستانت بلس 1 sur ES فوا اف بلس لا كونستانت ا. تو سامبلومون حنا شنو بغينا لا لونغور بدلاله التمبيراتور بدلاله لا فورس. يا ربي تكونوا فهمتوني. غندخل ليكسبونونسيال، دخلنا ليكسبونونسيال غيولي عندي هي ليكسبونونسيال ديال الفا ال تي زائد 1 sur E فوا اس فوا اف زائد لا كونستانت ا، والاكسبونونسيال ديال ا بلس بي بلس سي ليكسبونونسيال ا في ليكسبونونسيال بي في ليكسبونونسيال سي، غتبقى لي ليكسبونونسيال الفا ال فوا تي فوا ليكسبونونسيال ديال اف سور او فوا اس فوا ليكسبونونسيال ديال واحد لا كونستانت ا ديال لانتيغرال، ولا اكسبونونسيال ديال واحد لا كونستانت ا غنسميها دي، غنسميها دي ولا نسميها اف اللي بغيت، ولي غنسميها دي. دونك كتولي عندي هي دي ليكسبونونسيال ديال الفا ال تي. دابا نوريكم من بعد كيفاش كنحدو ديك دي او فوا اس، وهذه هي لا لونغور بدلاله لا تمبيراتور وبدلاله لا فورس. وحنا ساليين وحنا لقينا ليكواسيون ديتا دان سوليد، يعني كيفاش لا لونغور كيتعلق ليا بلا تمبيراتور و بلا فورس. ما درت والو، هادشي كامل غير مات. جو سي با واش فهمتوني ولا لا. لاحظتوا انك فاش كتفهم لو كور ما كتلقاش مشكل فين باغي توصل، عرفتي راسك فين باغي توصل. وقلنا الفا ال او فوا اس كيعطيوهم لينا بيان سور، حتى تي اف كتعطيك، ولكن من بعد كيقول لك حسب لي لا لونغور في واحد لا تمبيراتور معينه بواحد لا فورس معينه. كيقول لك اننا جبدنا لا فورس ب 300 نيوتن، كتعوض اف 300 نيوتن وكتلقى لا لونغور فينا. ودي من بعد نوريكم كيفاش كنحسبوها. مفهوم مفهوم مفهوم. اب خليو لي غير اب، نعرف انكم فهمتوا مزيان. دونك هاد شنو درنا دابا؟ درنا ليكواسيون ديتا دان سوليد وشرحتها لكم، عاودوا تفرجوا في اللايف غتفهموا كثر. ومن هنا ان شاء الله غنبداو لا تيرموديناميك ديالنا ثلاثة. من هاد البرانسيب اون فا كومونسي لا تيرموديناميك 3. دونك الا فهمتوا اللايف ديال اليوم ان شاء الله ما نلقاوش مشاكل في داكشي اللي جاي، اي حاجه درتها غتفهموها. وواحد المساله اخرى، كاين اللي كيقول لي انس واش هادشي كاين في بروغرام؟ ما كاينش بروغرام. انا غنشرح لكم شنو هي طريقه الخدمه اللي غادي نديرو ان شاء الله. غادي نخدمو الكور كومان، الكور يعني غنخدمو كلنا، ومن بعد كل فاكولتي غادي نديرو ليها لي زيكزامان ديالها ولي زيكزارسيس ديالها ولي تي دي ديالها. صافي دي غنقول لكم مثلا بوغ الدراري ديال السملاليه ها هو التمرين ديالهم يحضروا معايا، بوغ الدراري ديال بلمسيك، بوغ الدراري ديال اكسيتيرا عين الشق اكسيتيرا. يعني فهمتوا؟ فوزافي كومبري. ولا بغيتو كاملين تستافدوا ماشي مشكل، يعني دابا كل لايف قبل ما غنبداه غنلوح لكم لومبلو نقول لكم هاد اللايف كلشي خاصو يتفرج فيه حيت غيكون كور. من بعد غنقول هاد اللايف خاص الدراري ديال السملاليه، هما اللي عندهم هادشي في البروغرام ديالهم، اللي بغى يجي يحضر معاهم مرحبا. يعني نبقاو غادي منظمين على هاد الطريقه هادي. المهم اللي غتعرف انك لي تيدي ديالك ولي كور ديالك ان شاء الله غيتخدموا كاملين كيف ما هما. اصلا الترموديناميك يعني ما مختلفاش بزاف، الا كان شي اختلاف غيكون قليل. صافي واضح؟ سي بون واضح ياك؟ tout est clair. Alors, je vous souhaite un bon courage, bon chance et bonne continuation. À la prochaine, Inch'Allah. ونكملوا ان شاء الله هادشي ديالنا. allez bonne nuit et bonne soirée. ابخي نوريكم ان شاء الله. المهم دابا جوست ما كترش عليكم بزاف، من بعد ان شاء الله ونوريكم كلشي. يلا بون كوراج، الله يعاونكم، تصبحوا على خير.